مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد اللي ان شاء الله غادي نقدم لكم فيه معلومات على تي ام 6 اللي هو تيرموميكس تي ام 6 اللي عاد توصلت به في هذه السيمين، ومن خلاله غادي تعرفوا على بزاف ديال المعلومات اللي غتشرحها لينا ان شاء الله الكونسيير سميرة حصاد الغنية عن التعريف. وان شاء الله غادي تستافدوا معنا في هذا الفيديو. مرحبا تعرفت عليه على هذا الروبو اللي هو معجزه الصراحه، واللي ان شاء الله غادي يعاوننا بزاف في لاكويزين ديالنا. واللي بغات شي معلومات على تي ام 6 او لا بغات تشريه ولا بحال هكا يعني تعرف عليه، غادي نخلي لكم الرقم الهاتف ديال السيده سميرة حصاد. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، اللي من خلاله غادي نجربوا واحد 6 ديال الوصفات اللي هي زوينه، ونشوفوا الاختلاف اللي بين تي ام 5 و تي ام 6 لانه مختلف شويه على الخدمه ديال تي ام 5. ومرحبا بكم معنا. بالنسبه لك ديجا عندك هذا اون كادو، لو دوزيام بول اون كادو ها هو معاه بلوس داكسيسوار اللي على اللي كان كيعطيو شحال هادي. دابا ولا عندك لو دوزيام بول مع لو كوفركل اونتي بروجيكسيون هذا، وعندك ان دوزيام فوي هادي سي ان بلوس. ما كانتش شحال هادي، كانوا كيعطيو غير لو دوزيام بول صافي وما فيش هذه، حيت اصلا هذه يلاه ولات دابا في تي ام 6 مي لو فوي سي ان بلوس زايد. بيان سور لو كوفركل جديد، لو غوبلي زوين سي اون مود كوكوت، هذا بحال كتسدي اون كوكوت. عندك بيان سور بالنسبه للكادو، هذا بالنسبه للكادو. عندك لو ليفر ماروكان، وعندك لو ساك دو فواياج ولا لو ساك دو ترونسبور ديال تيرموميكس. هادو اللي تيجيو معاه الاصليين، هادو تيجيو. هذا شتي ها هو لو دوزيام عاوتاني فوي ديال الاول اللي تيجي في الكرتونه. هذا سي لو باك اللي تيتباع، تيخرج من لوزين بهذا لو باك. مي حنايا هنا في المغرب تنعطيو ان دوزيام بول افيك ان دوزيام فوي افيك ان دوزيام كوفركل اونتي بروجيكسيون. فوالا لا سباتول نحلوها. لو دوزيام غوبلي، لو دوزيام كوفركل عاوتاني، et le varoma pour la cuisson à la vapeur. عندك لو ليفر ما كويزين او كوتيديان جديد اللي زايده فيه تقريبا، زايده فيه واحد 40 غوسيط على لونسيان. هذا اكثر من الاخر، حاولنا باش نسميتي، صبرتي شويه ولكن وجده. فوالا ضروري اول يلاه ندخل البغيض يعني ضروري تعرف. هذا لو ليفر ديالو. بيان سور هاد لو ليفر راه لي غوسيت سون انتيغري داخل، ما كاينش لا كلي في هاد لو تي ام 6 يا با دو كلي. عندك هذا سي ان ليفر تكنيك باش تعرفي بحال بغيتي تقولي تو سكي برودوي تو سكي سيستيم، اي حاجه ترو تكنيك كتقرايها في هاد الكتاب هذا. تو سكي تكنيك راه غنشوفوا اليوم. اي فوالا ان شاء الله غادي نديروا له لا ميز اون مارش دابا. فوالا عندنا هنا لو باني دو كويسون افيك كوفركل. هاد لو كوفركل جديد في تي ام 6 حيت كيليميتي
لو ديبوردمون تاع لي ليغوم ولا تاع لو ري ولا تاع اللحم. دونك حنا هنايا اون كونترول لا كونتيتي ديال لا كونتونونس ديال هاد لو باني هذا. يعني ما نبقاوش مثلا نديرو فيه الخضره تيولي داير هكا ولا الروز تيولي داير هكا. دائما اون سو ليميت في القياس ديال الكوفركل. بالنسبه لا سباتول كيف كنعرفوها هذه اللي بلي فليكسيبل كو الاخرى اللي كانت في التي ام 5. لو بول سي لو ميم، لا كاباسيتي ديال لو بول سي لو ميم، ابار كو هاد لو بول هذا فيه اون تمبيراتور il peut supporter واحد لا تمبيراتور فايته 160 دوغري. لو تي ام 5 كانت فيه 120 حتى 130 دوغري حتى الفاروما. دونك هذا سي ان بلوس. هنايا هاد لو بول هذا تيمكننا اننا نديرو الكراميل، نعسلو مثلا بغينا نعسلو اللوز ولا الكركاع ولا شي حاجه نديروها كروكونت كنديروها هنايا. اون سو بيرمي لو كراميل هنايا يعني كيتحمل الحراره، كيتحمل الحراره بزاف وكيتحمل لي كويسون لونط. يعني نقدروا نخليو فيه ان بلا كيتميجوطا حتى ل 8 اور. نقدر ندير فيه مثلا شي كرعين ولا شي حاجه نخليها كطيب على 4 سوايع ولا 3 سوايع على واحد الدرجه مهيله وهي بحال الفخر هي كتعلق ليا. الوغ كو تايم 5 ما كانش فيه هاد لوبسيون هادي. بالنسبه لليكرون حنا كنشوفوا البنات هنا عندنا ان ايكرون، سي ان ايكرون تابلت ماشي ان ايكرون صغيره، سي ان ايكرون تابلت. عندنا اون بيل فيزيون ديال مثلا لا مينوتري ديال لافيشاج الفاروما او لا كويسون. عندنا هنا لي كوتو. بالنسبه هنا جوست افيك ان كليك ان غليس بحال هكا تنلقاو عندنا لا بالونس، تنلقاو عندنا لو ميكساج، عندنا لو بيتران، لا كويسون لونط، عندنا هنايا التوربو. هنا هذه جديده، هذه سي لا كويسون سو فيد. هي هذه تتمكننا اننا نطيبوا شي حاجه في واحد لي بلاستيك سو فيد. مثلا بو ريزيرفي في لي كونجيلاتور دي بلا طايبين مي سو فيد بحال اللي كناخذو من السوبر مارشي ولا لي بواسون ولا لي فروي دو مير عندنا طايبين ولكن سو فيد في ان بلاستيك سبيسيال. بالنسبه لا فونكسيون الثانيه اللي جديده هي لا فيرمونطاسيون. هاد لا فيرمونطاسيون شنو كتمكن لينا؟ اننا نخمروا مثلا عندنا اون بريوش مزروبين بها ولا عندنا باغ اكزومبل الجبن ولا دانون ولا شي ولا ان ياغورت ولا شي حاجه. لا فيرمونطاسيون لونغ كنديروا هنا الماء وكنحطوا داكشي اللي غيتفيرمونطا في الفاروما وكنخليوه على خاطرو كيتفيرمونطا كيخمر لينا. فوالا دائما تنجليسيو هكايا اغوش. عندنا هنا البويوار. هاد البويوار سي كو مقراج تيطيب لينا الماء سخون. اكوا سا سير بغينا نديرو اي حاجه اي فونكسيون دخلنا ليها راه كاينه هنا انفورماسيون كنوريكو كيقول لنا شنو كيدير. باغ اكزومبل هنا عندنا الماء اولا باش نعمرو اتاي ولا شي حاجه حتى تقريبا عندنا 2 لتر كيطيب لينا الماء في اون تمبيراتور ديال اونتر 37 حتى 100 دوغري. فوالا دائما اون غليس هنايا. واحد لا فونكسيون ثانيه جديده عاوتاني وهو لو نيتواياج اوتوماتيك. باغ اكزومبل درنا ان كراميل هنا، لو كوطو لصق لينا فيه الكراميل وكرم باش تجي تبقاي تحيدي بيديك داك الكراميل تيعذب. مي ملي كنديروا لو نيتواياج اوتوماتيك دايوغ اون شوز كي اكسيلونت فوار ماجيك في هذا لو تي ام 6 وهو اننا ملي كنديروا الكراميل فيه اوتوماتيكمون تيدوز لو نيتواياج اوتوماتيك. يعني درت هنا الكراميل هو بوحديتو تيدير نيتواياج اوتوماتيك. فوالا تديري فيه الماء وتيبقى يسخن وداك الكراميل كيذوب وتيحيد معنا لي كوطو حتى كيعطيك لو بول ديالك مغسول نقي. دونك هذا سي ان بلوس. او فور يا ميزور وحنا كنديرو لي ميزاجور. باغ اكزومبل حنا دابا شويه غادي يعطينا لو تي ام 6 لا ميزاجور. اون فوا غنديرو لا ميزاجور غادي يزيدونا دوطخ فونكسيوناليتي هنايا. باغ اكزومبل نقدر نزيدنا لو كوكو رايس ديك الطنجره اللي تطيب لينا الروز اللي كتباع اباغ يعني بالبريز هو هذا الفي لا فونكسيون ديال لو كوكو رايس. غادي يزيدنا اون فونكسيون وحده اخرى ديال لي صوص تو سكي صوص. اشاك فوا كنديرو لا ميزاجور عندنا دي فونكسيون جداد. فوالا هنا دون لوتر كوتي الا كنا باغ اكزومبل هنا جرينا هنا
on a glissé sur la gauche كتخرج لينا les fonctionnalités de base جرينا sur la droite كيخرج لينا كوكيدو. donc هنايا soit on va parcourir كوكيدو soit on va faire une recherche. هنا عندنا نديرو هنا غوسيت غادي يخرج لينا لي غوسيت الا درنا كوليكسيون غتخرج لينا هاد regardez le taux ديال لي ليفر اللي عندنا. on peut télécharger n'importe اي ليفر عجبنا هنايا غادي نتيليشارجيو. باغ اكزومبل انا بغيت ما كويزين او كوتيديان بغيت هذاك لو ليفر غادي ندير لو نوفو ويخرج لك ما كويزين او كوتيديان ديال تي ام 5. يعني حتى لو ليفر ديال تي ام 5 حتى هو عندك هنايا بلوس عندك اون سيليكسيون ديال لي ليفر ديال كاع tout ce qui est خرجت يعني تhermomix ولا لو فورفيك tout ce qui est pâte ولا tout ce qui est شوكولا ولا tout ce qui est ويفي داكشي كاع اللي كان شحال هادي كيتخاد اون بي دي اف ولا كنديروه كلي كيشريو لي كليونط كيشريو اون كلي مثلا ب 100 اورو ولا داكشي ما بقاش. يعني كلشي عندك هنا. حنا مثلا بغينا هذا نمشيو ليه فوالا تعطي لنا هذا يا وسط. هادي سي نجيو هنا لا كوليكسيون ها هو طلع لك هنا. اون فوا تو كليك سور ان ليفر تيتسجل لك اوتوماتيكمون. تقدري تجي هنايا ما كويزين او كوتيديان منين يكونوا عندك بليزيور ليفر كتجي لهنا كيبانوا لك كاع لي ليفر اللي يعني باش تبقاي تقلبي في انترنت انت كتدخلي هنا وكتهذا فيه 221 غوسيت فوالا. واللي يبقى عندك باغ اكزومبل هنا توسكي غوسيت ديالك هنا كتقلبي. هذا غير ما كويزين او كوتيديان هذا سي ان سول ليفر يعني لومبارا دو شوا راه كاينه. باغ اكزومبل انا جيت هنا باغ اكزومبل اولا قلبت في كوكيدو صابلي واخا نديرو صابلي شو شحال ديال لي صابلي كيعطيك. مثلا انا غادي نجي غادي نقول غندير هذا صابلي شوكو كوكو حنا غير بور مونطري. هذا كتجي هنايا وكتحطيه في مي فافوري. ملي كتبغي ديري شي حاجه ما كتبقايش تدخلي وتقلبي واش عندي لا كونيكسيون واش ما عنديش واش كتجي خدامه واش ما خداماش واش لا كونيكسيون مقطوعه ليا ديجا عندك كلشي مسجل. يعني فهاد لي 6 موا اللي عطاوك هما غراتوي راه تقدي تيليشارجي شحال ما بغيتي داكشي اللي بغيتي اللي محتاجه اكزاكتومون. سي با ان شاء الله اول غوسيت مع هدى في التمسيس ديالها. غادي نبداو ان شاء الله بالخبيز. ديروا الميزان واللي جديد في الترمومتر تاع ام 6 وهو انه كيعبر ب 1 غرام. يعني الا شدينا حبه ديال الزرع وحطيناها يعبرها غادي يعبر لينا ديك الحبيبه شحال فيهم. يعني لي ميزور عنده داكشي بريسي. هادي تبقى غادي حتى كيوصل لينا ل 1 غرام شتي. وتيبقى طالع 2 غرام 3 غرام شتي كي كيطلع. زدنا انا درت 346 الوغ كو خصنا نديرو غير 250 كافيه. واخا نقصو ولا نزيدو ولا يعني كنتعامل مع اي ترموميكس عادي بحال تنخدم عادي ماشي ضروري خصني نمشي بداكشي بريسيز. كتبقى غير في العجينه حيت على حسب الماء على حسب الماء كيشرب كاين. وعاوتاني القضيه ديال انك ملي كتبغي تطحني شي حاجه قاصحه بحال القمح ولا ايلان ولا شي حاجه اللي هي قاصحه من الاحسن كنطحن ب 250 غرام 250 غرام باش ما كنبوزيش الموتور ديالي وما كنبوزيش الموس ديالي واخا راه هو تبارك الله راه الي غوبوست. فوالا غنخرجوا بالميزان وغادي نجيو هنا غادي نديرو 1 مينوت 30 وغادي نجيو هنا ونديرو لا فيتاس 10. بالنسبه للموسيقى راه كاين بلوزيور سونري
كاين عندك بزاف ديال لي ميلودي، الا ما عجبوكش هذه في الريغلاج كتدخلي كتبدلي ميلودي اللي عجباتك. بالنسبه للصوت، بالنسبه لو بغوي ديال الموتور، لا لاحظت واحد الحاجه الي موان بغويون كو لو تي ام 5. هذا قل في صداع، قل بزاف دونك فوالا الطحين ديالنا شتي كيفاش كيولي بهاد ما كاين لا نخاله لا حتى شي حاجه. نقدروا نديروا به لي بانكيك، نديروا به مسيمنات، نديروا به دي غوفر، بحال احسن من لا فارين بلونش. دونك هاهي العجينه ديالنا 1 مينوت ديال 1 مينوت 30 باش طحنا القمح و 1 مينوت باش عجننا. يعني خبز طري وعجينه وقمح جديد في 1 مينوت باش كنطحنوه 1 مينوت 30. 1 مينوت ديال العجينه عندك 2 مينوت 30 تا هو الخبيز ديالك واجد. هنا لو تhermomix كيعطينا اون ميزاجور. هنا الا درت لك دابا لا ميزاجور غادي يدخلوا لك دوطخ فونكسيون ما كانوش قبيله. دونك انا جو في ميتر لا ميزاجور. عندنا 14 مينوت باش دا لينا لا ميزاجور بيد ما قدينا هذا ديالنا. غادي نديرو واحد لا كونفيتور، نديرو لا بالونس. انا عندي هنايا ان ميلونج ديال لي فروي روج ميرتي وهذا نعبرو شوفوا شحال فيهم. عطاونا 340 غرام. نص ديالهم غادي نديرو سكر، غادي نديرو طا وغادي نديرو 150 على قولي 40 هي 190 غرام. واحد القضيه دخل لينا دو شوز منين درنا لا ميزاجور. دخلت لي الرايس كوكر طنجره ديال الروز ولات عندنا غراتويتمون في لا ميزاجور. الا درنا هكا نشوفوا شي حاجه وي زادك حتى لي صوص تو سكي صوص. الا درنا هكا حلينا وغادي نشوفوا لانفورماسيون كونسيرنو هاد لا فونكسيون اللي حنا ما كانتش عندنا ما كنعرفوهاش. نجيو هنا نديرو انفورماسيون غادي نلقاو utiliser pour préparer des sauces salées, béarnaise au béchamel par exemple, ou la sucrée, crème anglaise ou crème dessert, guide de température à régler à 80 degrés. Lorsque vous utilisez un œuf comme agent épaississant et à 100 degrés. يعني كتبقى لك غير الا درتي بيضه كطيبي à 180، درتي جوج بيضات ولا اكثر كطيبي à 100 degrés. وهو كيتكلف بالبقيه، يعني كيوجد لك لاصوص ديالك كما هي، سواء كريم او لا صوص مالحه ولا صوص حلوه كما بغيتي.
هما زادوك دابا دو فونكسيون. بالنسبه لا كونفيتور اللي عندنا غادي نديرو ليها 20 مينوت ولا اقل، وغادي نجيو هنا غادي نديرو ليها فاروما، وغادي نديرو لا فيتاس 1. بغيتي هادشي تطحن غتخلي لا فيتاس 1، ما بغيتيش تطحن غتجي هنا وغديري لو سونس انفيرس. وهاد لو سونس انفيرس كتنفعنا الا بغينا نطيبوا اللحم الدجاج، بغينا نديرو شي حويجات اللي ما بغيناهمش يتقاسوا لينا في الطياب. هنايا غيروا غير من هنايا دابا نغيروا من هنا غير من هنا انت درتي هكا كتولي لو كوطو كيولي ديزاكتيف اكتيفي، يعني داك لو سونس انفيرس كي ديزاكتيفا. درنا هكا تيولي لو سونس انفيرس اكتيفي، يعني دوك لي كوطو كيوليو كيمشيو غير في لو سونس انفيرس تاع باش كيقطعوا، يعني ما كيطحنوا ما كيطحنوا ما والو، وكتبقى لينا داكشي اللي كنطيبو انتاكت. حنا بالنسبه لينا هنا عندنا الفرامبواز والبلوبوري، واخا يتعسل لينا شويه ويتعلق ماشي مشكل حيت غير كونفيتور، دونك نديروها ولا نحيدوها ماشي مشكل. باغ كونطخ لا نوفيل فونكسيون اللي زادت في الماتيريال وهي هاد لو كوفركل انتي بروجيكسيون، ما كيخدمش حتى كيتحل لو بول، باش ملي كتاكتيفي لا فيتاس كيتسد. دابا راه هو عنده واحد السنات هنا حتى هما تسدوا ما يتحلش. يعني واخا تكون لا فابور هكا ما غاديش تطيب. لا ما تخافيش عليه كاريم. دونك فوالا اللي فيها لا كونفيتور ديالنا، شوفوا كيفاش جات. هنا راه مازال سخونه ولا وحاجه زوينه بزاف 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 في هذا لو بول هذا، حيتاش فيه لا كويسون كطلع حتى 160 دوغري، يعني ما كيلصقش. شتي ها انت طيبنا فيه لا كونفيتور ما لصقاتش كاريم، هي معسله مزيان وواقفه، ولكن ما لاصقش لو بول. ما لصقت حتى حاجه في لو بول الي انتاكت من لو فون ديالو. فوالا شتي افيك 200 غرام دو فروي ولا 300 غرام دو فروي روج ولا نامبورط كيل فروي اللي عندك في الدار اللي شاطك في لو باني ديال الديسير كديري به لا كونفيتور. دائما لو ميم برينسيپ، نص كيلو ديال لي فروي 250 غرام ديال لو سكر وما كنزيد معاه حتى شي حاجه. طون اي على طوماط، درت الكتاب كتبت السميه، ما بقاش بحال شحال هادي كديري لي شيف لي ليتر وكتبقاي تقلبي باغ اوردر الفابيتيك، داكشي ما بقاش، وليتي كتدخلي السميه كيخرجوا لك بليزيور غوسيت. دابا بغيتي ديري اون طارت اوطون كيخرج لك حتى لاكيش. دونك انا غندير هادي كومونسي ا كويزيني باك لو بلا كيفاش خصو يجيك. بريشوفي لو فور، حنا راه ديجا عندنا كيسخن فيه الخبز. نديرو سويفون 15 à 20 غرام دو بارميزان ديال الفرomage. دونك هنا انا نشوف شحال عندي هنايا، عندي بلوس كو 20 غرام. انا درت 200 غرام تقريبا، هو عطاني 20 غرام. انسيغي الكوفركل لي لو كوبلي سويفون. عندنا 10 ثواني، تورني لو سيليكتور دو فيتيس سور 10 وغندورها باش يطحن لينا. دونك فوالا عندنا لو فرomage غابي. بالنسبه للفرomage راه اون بو ميتر سكون فو، كنمشيو حتى ل 500 غرام، حتى دائما تيبقى عندنا لو فرomage كيتغابا في 10 مينوت في 10 سكوند، يعني مي با واخا تكون 10 سكوند، واخا تكون لا بات مول ولا لا بات ايبيس ولا لا بات اللي تتكون قاصحه بحال ديال بارميزون نيت، يعني تيطحن. دونك ملي تنديرو سويفون تيقول لنا ترانسفازي دون ان ريسيبيون اي ريزيرفي، غنديروه في شي طبيسي باش نكملوا لا غوسيت ديالنا. فوالا دونك هنا اللي درنا سويفون شنو غيعطينا؟ عطينا سون لو غانسي، يعني حتى لو بول بلا ما تغسليه، حتى بلا ما تغسليه تيعطيها لك. سويفون
150 غرام دو فارين دو بلي. دونك غادي نديرو 150. انا هذه تنقدر ندوبلها الا بغيت، الا بغيت تجيني لا كونتيتي كبيره نقدر ندوبل هاد لا غوسيت هذه. 150 10 غرام دو بلس ولا 9 غرام سي با غراف. سويفون عندنا 40 غرام ديال الماء، 75 غرام ديال الزيت. 75 مليحه. بالنسبه لاغوسيت بالنسبه للمراه اللي تكون كتخدم هي الترموميكس ديالها في الدار بوحديتهم، راه ماشي هي لا ديمونستراسيون حنا كنمشيو دقه دقه مع لا كليونط باش كتفهم لي زيتاب ويجيها ساهل. اما ملي كتكون وجهك في وجه الترموميكس ديالك في الكوزينه راه تتولي بحال كتلعبي، يعني سي ان جو دونفون ما عنده فاش يغلبك. سويفون انسيري لو كوفركل اي لو غوبلي دوزور. والافونتاج ديال هذا لو غوبلي هو انه ما بقاش كيطيح بحال الاخر، كنا كلا درنا هكا كيزلق. هذا ساتيا كيما قلتي الصداع ملي كيكون لو بروي هذا كان كيتحرك هذا ما كيتحرك. عطيني 20 سكوند ودير ليا تورني لو سيليكتور دو فيتيس سور 4. انا ملي غادي نبقى نزيد ها هو تيعبر ليا تيعطيني 4. دابا تيوجد لينا لاباط غريزه. Voilà, suivant, transvaser la pâte, la faire glisser, la baisser à l'aide d'un rouleau. وحنا نقدو تو سامبلومون نديروها هنايا ونقرصوها بيدينا عاديه، ما غيوقع لها حتى شي حاجه. فوالا لا بات ديالنا سي اون بات كي فريابل. شفتي كيفاش كتجي رطبه وزوينه. ونيطويي لو بول. دونك حنا غادي داكشي اللي قال لينا غنديروه. هادي سي اون غوسيت كانت في لونسيان ليفر ديال تايم 5 وكاينه حتى في تايم 6. سي اون غوسيت لي زوينه. عندنا 150 غرام دو طوماط. هاد لا طارت سي اون طارت كتجي صالي على طوماط اي اوطون. انا تنزيد معاها فليفلات، اللي ما بغاش يزيد ما يزيدش. سويفون زيت العود هنا نزيدو شويه زيت العود. سويفون لي زارب دو بروفونس اللي بغا يزيدهم انا عندي ديجا مخلطين مع الطون. انسيري لو كوفركل اي لو غوبلي دوزور. سويفون عندي 5 سكوند ولا فيتيس 4 باش يقطع لينا ديك الفليفله وما بغاش. هي نورمالمون هاد لا طارت في الكتاب فيها غير الطون ومطيشه، غير انا تنزيد فيها الفلفله والزيتون كتعطي واحد لوغو زوين. يعني باش ما زدتي مزيان تقدري تزيدي فيها لي شامبينيون، تقدري تزيدي فيها فلفله خضراء، تزيدي فيها لي طوماط سوريز من الفوق اللي بغيتي تزيديه فيها. سويفون عاوتاني انسيري عندي 10 سكوند وتورني لو سيليكتور دو فيتيس سور 3. بور ليتاب سويفونت عندنا 150 غرام دو فرomage اتارتيني هنايا سور لو فون ولا فرomage ساندويتش ولا اي حاجه. انا ما تنديروش، تندير ديريكتومون لا فارس حيت لا فارس عندي ديجا كثيره ما نحتاجش نزيد الفرomage. فوالا ما هي كيش ما هي بيتزا عندها زعما tu peux la faire avec ce que tu veux طون كروفيت بلا فيون داشي باش ما يعجبك البولي. لا فارس في عوض الفلفله كتزيدي البصله ومطيشه ولا كتزيدي فلفله خضراء وفلفله حمراء لو فرomage. وهو عندك ان بلا ما بين لا بات ولا فارس عندنا فيهم 20 سكوند على 10 سكوند 10 سكوند يعني 40 سكوند توجدت لينا لا طارت. طيبنا لا كونفيتور عندنا شويه لو بول معسل غادي نديروا ليه ان نيطواياج اوتوماتيك. هاد لوبسيون جديده في تhermomix
ديري هكا 5 سكوند وكدوري 5 مينوت او ميم طون هو تيسخن هو تيتغسل. شتي سي لو نيطواياج اون كور، يعني حتى شي حاجه الا كانت عندك معلكه بحال الكراميل ولا شي حاجه هو تيغسلها لك دغيا دغيا. حنا بغينا ان بون نيطواياج ونشوفوا نيت لا فونكسيون كيفاش كتخدم. بالنسبه لو نيطواياج ها هو بقى لينا هادي ما وصلش ليها الماء، ندوزو عليها بشويشه غنكبو كاع حنا هذا ما كيبقاش حتى شي حاجه. سي ان نيطواياج اوتوماتيك. دابا غندوزو عليه غير الماء صافي. غادي نجيو هنا وغادي نديرو كيك ولا غاتو، نديرو غاتو بون فوالا. صيفط لكم في الجروب لي روسيت لي زادو. شفتهم دابا فاش كنت جايه شفتهم. Après chauffer le four à 200 suivant. Après نهاركم الوصول عندنا 20 غرام دو بور غادي نديروها. انا غادي ندوبل هاد لا روسيت باش يجينا لو كيك شويه كبير. 20 بلس 20 هي 40. نديرو هنا تورني سيليكتور سور 1 غير باش يذوب لينا ديك الزبيب حتى تاخدي هذا. دونك فوالا نديرو سويفون. عندنا 70 غرام ديال عطيني اختي الطحين. انا غادي ندير فيها 140 حيت دوبلت المقادير. سويفون عطيني البيضه سميت 4 زوين في اللي زوين في سميتو في هذا في الكوكيدو وهو كاينين لاميز كاينه لاميز اجور كتزاد لك دي فونكسيوناليتي جداد. بالنسبه للبيض البنات راه الي داتي داكشي باش كنديروه بلا ما نخافوا. انا جي دوبلي هنايا كلشي هنا. عندنا ان ساشي انا غادي ندير جوج تبدلها بس سنيده. هو عطينا الكاسونات حنا غنديرو غير سنيده. عندنا اون كويير سوب غاز قهويوهاش كي اللي تيبغيهاش سويفون. grammes de pommes pelées en fil. غادي نزيدو لي بوم خليتهم مقشرهم ونزيدو. هذه انا في رمضان عندي يوميا وفي الصيف انا راجلتي كندير بالعظام كلشي حفيظه بالعظام كلشي. عندي 500 غرام ديال الماء سويفون 100 غرام ديال السنيده. نزيدو شويه باش ما يجيش حامض. suivant. Maintenir le gobelet doseur. suivant. هاد السيترونات تاعي يقول المغرب الله كبار وعاد نديروها. عاوتاني نزيدو ليه الماء.
انا وصلته حتى ل 1 لتر. سويفون انسيري لو باني دو كويسون هذا. Suivant, maintenir avec la spatule et servir. نديرو الخضره اللي عندنا متوفره في الدار اللي كاين. نسدو وكنغابيوها نديرو لها واحد صافي ونزيدو عليها الماء. واحد شويه ديال الزبيده، شي شويه زيت العود، شويه زيت العود وغادي نسدو عليها. فيها لي كروفيت وفيها البولي ولي ليغوم.